اويلي اويلي يا اختي، اويلي. قالت لها اويلي. او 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 الرادو، اش درنا؟ باغا تدخلينا للحبس؟ اش اختي، انت اللي بغيتي الناس يتعاطفوا معاك. شحال في الحبس من ام؟ بغيت نسولك، شحال في الحبس من ام؟ شحال في الحبس من ام؟ كاينين بزاف الامهات. حنا بغينا دوك الناس اللي في الحبس اللي عندهم وليداتهم يتعاطفوا معاهم. لا تعاطفوا معاك انت، يتعاطفوا حتى هما معاهم ويخرجوهم لوليداتهم. كاينين عيالات مساكن في الحبس، كاينين البوات في الحبس، الاباء، les mamans، خوت، الحباب، بزاف الناس حبابهم في الحبس. الا تعاطفوا معاك انت هذا، راه كاينين تا هما الناس اللي يستاهلوا. اما اللي اذى الناس وضرب في الاعراض وحط تصاور وابتز ودار الابتزاز ودار النصب ودار الاحتيال، قال لي عيبك وليا رجعي ليا، داعياني بثمانية الجنح، ثمانية الجنح. ما هي جنحة، ما هي جوج، ما دايرة ليا لا تشهير لا والو، دايرة ليا جنح انا ما عندي بهم حتى علاقه. مس بالاليات، دخل لها الحساب mon bébé، انا هو mon bébé، انا هادي وانا هادي. واختي شنو هو ياك اختي؟ حشمتيش؟ محشوماش عليك؟ ما قلتيش هذاك الدري راه كان صديقي؟